السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاش الملك ولا عاش من خان الملك، وعاش البحار ولا عاش من خان البحار. اليوم 30 في الشهر 4 2025، اللهم بارك. هذا الفيديو كنبلغ صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله، معك بازين محمد رئيس الكونفدرالية الوطنية للصيد البحري بالمغرب. الله يخليكم الخوت، راه هاد الطريقة باش غادي وزارة الصيد البحري في الأقاليم الجنوبية سكتة قلبية. أناشدك يا كاتب الدولة المكلفة بوزارة الصيد البحري، السيدة الوزيرة المحترمة المكلفة بوزارة الصيد البحري، راه القطاع غادي يسكت في يديك، القطاع غادي يسكت في يديك. أصحاب السردير راه سكت لهم القلب في الدخلة، سكت لهم في بوجدور، سكت لهم في العيون، سكت لهم في الأقاليم الشمالية. حنا كنتمناو كالسيدة الكاتبة الدولة كنتعاونوا، والقطاع كامل كيتعاون معاك والمهنيين، انت طلعتي كاتبة الدولة المحترمة. ولكن اليوم علاش ما نفتي التقارير ديال المدير ديال الراش ديال الفراجي اللي قال لكم ممنوع شالي في ال pélagique في السردين؟ السيدة الكاتبة الدولة المحترمة، أوقفي هاد ال pélagique فورا. راه هاد ال pélagique دمروا كندا، دمروا روسيا، دمروا طاليان، دمروا الاتحاد الافريقي، جاو للمغرب دمروه، ما بقاتش كيلو السردين في الداخل. السيدة الكاتبة الدولة المحترمة، الله يخليك السيدة الكاتبة الدولة المحترمة، اعتقي القطاع. راه 100 رموك كتصبح في الهراويين يوميا، كرامة، السيبيا، الدورادة، اشريغي، شامة، الشارغو، الحداد، كيقتلوا الحوت ديال سيفاروبوديوس الصيد الساحلي. راه اليوم ماشي غير السردين اللي عندهم سكته قلبية، راه اصحاب على البحار راه ما بقاش عندهم صافي. السلام عليكم، راه هذه هي الاخر عندهم، غادي ترجع الحالة ديالهم اكثر من 2004. 2004 كان نقارت غير زايز وعطى الله الشكامه، دابا راه ما بقى لا زايز لا كرامة لا سيبيا لا زايز لا حوت لا الشكامه لا والو. السيدة الكاتبة الدولة المحترمة، راه القطاع غيسكت في يديك. الوزير اللي فات اللي استقل كان غادي اللي وقفه خنوش، وقفوه اللوبي الفاسد ديال ال pélagique اللي فايت الدولة المغربية، وهاد الناس ديال ال pélagique كيقولوا راه فايتين الملك الفوق، فايتين الملك. هاد الناس ديال ال pélagique اللي عطات لهم الوزارة ورقة ديال 20,000 طن 30,000 طن، بقاو في لاس بالماس وكيكريو ديك الورقة بمليار، 2 الملاير، 3 الملاير باش كيكريوها. هاد الناس راه سموا الدم ديال المغاربة في الحوت السردين. هاد الناس ديال ال pélagique راه داروا ال barrage للحوت، قول لهم يديروا السينور يحيدوا ال pélagique. السيدة الكاتبة الدولة المحترمة، حنا فرحانين ملي طلعتي كاتبه الدولة المحترمة، ولكن القطاع غيسكت في يديك. راه عالي البحار راه هذه هي الاخر عندهم، هما الصيد الساحلي السردين صافي، راه ما عندهم باش يعيدوا هذا الخطرة، راه ما عندهم باش يعيدوا. راه يكون ماشي سيدنا صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله، الله يشافيه، اللي عفى عليهم على الضحية، راه كارثة غتوقع في الصيد، كارثة غتوقع في الصيد. السيدة الكاتبة الدولة المحترمة، عباد الله، بوجدور و8 شهور هذه ما فيه سرديله، الداخلة عام هذه ما فيه سردين، ما فيه سردين، العاصمة ديال الحوت. ال pélagique اليوم كيجيبوا غير الشكامه في السيتيرنات. واش هاد ال pélagique ما كاينش واحد كيمشي له قال لك ممنوع يدخلوا للوزينات ديالهم، كيخدموا غير les Africains بلا اوراق، كيجيبوا السيتيرنات هو ما كتعرفاش كيشارجيو السيتيرنا في المرسى بال filetage. البحار اللي كيخرجوا للبحر كيحيدوا لهم البورطابلات والكاميرات، اللي كيهضر فيهم يقول لنا حقيقة كيديباركيوه. السيدة الكاتبة الدولة المحترمة، اوقفي لينا هاد ال pélagique ديال الداخلة اللي دمروا العالم، راه دمروا المغرب. هاد ال message كنصيفطو لصاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله، راه les pélagiques 31 وحده في الداخلة راه دمروا الثروة ديال المغرب، في كابايلا، في السردين، في الشر، في الشكامه، في كرامار، في السيبيا، في جميع الانواع ديال الحوت. السيدة الكاتبة الدولة المحترمه، راه القطاع كيضرب الناقوس الخطر، راه الناس غارقين في المازوت، غارقين في الكاشتيات، في الكريدي كتساليهم، غارقين في البنكات، راه 70 مليار كيتسالوا مالين المازوت البطويات. السيدة الكاتبة الدولة المحترمه، اوقف لنا les pélagiques اللي داروا ال barrage للحوت. هذا بلاغ للديوان الملكي يا صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله، وقف لنا les pélagiques اللي كيجروا ويديروا الشبكة ال senneur. علاش حمدي دار ال senneur الله يجازيه بخير، ولا الطيب المساوي، ولا السي عبد الهادي، واحد العدد الناس داروا ال senneur. يا صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله، اريدك ان بغيت تدخل فورا، راه كاينه 260 barcode ديال اعالي البحار غاديين للانهيار، صافي هذه هي سكته قلبية ديالهم، لا هما ولا صحاب السردين ولا كلشي ولا الصيد التقليدي ولا كلشي. هذا بلاغ للديوان الملكي. واش عباد الله بوجدور 7 شهور هذه ما فيها سرديله وحده؟ يا صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله، نقد القطاع، نقد القطاع. راه هادو كيصيفطوا 30 رموك 40 رموك لموريتانيا، صحاب les pélagiques ديال الشكامه، الحوت كيديروه في السيتيرنات، ممنوع الحوت يدار في السيتيرنات، الحوت يدار في الصندوق ماشي في السيتيرنات. اليوتيس، استراتيجية اليوتيس كيقولوا الصناديق البلاستيكية الموحدة، راه استراتيجية اليوتيس يا صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله، راه ما غيرات والو في ال pélagique، ما غيرات والو، مازال كاع ما طبقوا cahier des charges، ال pélagique مازال ما طبقوا cahier des charges. يا صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله، دخل فورا في هذا المشكل، راه صافي الحوت مشى في المغرب، ال pélagique راه دمروا الثروة ديال المغرب، راه غادي كلشي الصيد، كلشي الهيئات ديال الصيد غادي.